قداه؟ ايوا معليش. السلام عليكم، مرحبا مرحبا مرحبا. الهوا الله يبارك الله يبارك الله يبارك. سدرة المنتهى اهلا. ماريا ماريا اخيرا جينا. نور قسومي اهلا بيك. ما توصلش هات تشوف هات الحمار كسرت. ها وين لقيتها؟ تحت الطابلة، تحت المقالية. صابر شنو تاعك؟ شد كرتونة. وعليكم السلام، اهلا. مجاونا ما على باليش. ها هنا او كاين permis تاع طفله واحد يديه اسمها. ميتشو بالله يا ما ترقديش. هذا وين هذا وين انا فيها. ها بسم الله يا ربي. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك السلعة يا ميتشو بالله. كون رقدتي ويروح لك هذا الخير هذا. انا مزلنا ها هاي حالتنا مفرفده، امورنا مش واضحة والله. غير ذهبت لنا direct. نوضوا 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 راني جيت. يضحك على هذاك. نوض. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش انا نخطو برك. لا كراطه ماشي عليه في الكراطه. كاين تيرمو كيفاش الكراطه هكا. هكا الكراطه يفتح موديل سيبيه تعرف قد يهز. هنا هي هنا هي. ابدا من هي وارواح جاي من الفخار وارواح. هذه خلاص ها توصل لهنا. كيف من نيتك يا شكرا مضروحة برقد نستعرف. ها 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 هذه مازلنا ما لحقناش. شوف طراش القضيات. شوف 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 شوف. ربي يبارك ربي يبارك. سلعة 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 سلعة. ربي يبارك. يوم ما فهمتش لا راهي تبلوك ال live يا جماعة. ديروا لنا ال partage يا جماعة. طراش ندبونا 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 بال اي وش بيه هذا؟ إيه. signal. كثرونا ال partage كثرونا ال partage القلوبة. هيا نبداو طراش. وراكم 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 جماعة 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 راكم معنا. خلاص خلاص او كان يتكوبهم بعد وراح دوكا صاي. شوف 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 وش جبنا لكم اليوم. الكمية الرهيبة العجيبة الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. دور هكذا دور منا. شوف يا وليدي شوف شوف الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. رانا هنا سدرة المنتهى. على بالي toujours راكم هنا. على بالي على بالي على بالي الاوفياء الزبائن الاوفياء toujours راهم معنا. جماعة الكاس اللي دار ضجة كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي وعنده ولد عدى السمانة اللي فاتت واللي ما لحقوش به. هذا وين بدينا. ها بسم الله يا ربي. نسينا الافتتاحية. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا قربوا طراش. نبداوكم بسم الله بالكاس. شوف الجمال، شوف الزين، شوف البهاء، شوف العقلية، شوف كلش. شوف طراش، شوف l'emballage كيفاهم centre منظم، امور واضحة. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. 6 ب 25000 يا جماعة، دار ضجة كبيرة. 6 ب 25000. كوطة تاع السمانة اللي فاتت خلصت لنا، هاي دخلت كوطة واحدة أخرى ما شاء الله منظمة. عندنا فيه 3 les tailles. Trois tailles. هذا الصغير اللي دار le buzz، ها هو هذا اللي اكثر منه، هذا اللي دار ال buzz. نخرجوه، هذا اللي دار ال buzz. سمع عندنا هذا وهذا كيف كيف. سيدتي كريمة، ادي واش تبغي. 25 25، 6 ب25، 6 ب25، الحلوى والشاي والسكر. ها الله يحلي ايامكم. الحجم الكبير تاعو 6 ب40,000. ارهي ما يباتش. 6 ب40، 6 ب40. شوف طراش، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. شوف السلعة وليدي، شوف، بسم الله ما شاء الله. منظم، متوفر دائما، الكمية كاينة. مرحبا بكم، وراكم احبابنا وجوه الخير وراكم. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. القلوب كرام يطلعوا هكذا، القلوب كيعودوا يطلعوا الدنيا وما فيها. شوفوا لي طراش على الحوته هذه، الحوته يا الحوته، يا حوته، يا حوته. شوف طراش، يصلح الليموناد، يصلح للتاي، يصلح للتحليات، يصلح لكل شيء. الحوتة اللي كان 6 ب50,000 و6 ب60,000، 10,000 القطعة، بكرة إن شاء الله 6 ب30,000، 6 ب30 mille. ارحي ارحي الحوتة وما تهضر لحتى واحد. الكمية يا جماعة كاينة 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 ومتوفرة. يا هو كاين هو. صاي les verrines، هاني جايهم، هاني جايهم. احكيوا لي على الزين. ايمن، ايمن، هذا البارح برك قدا بعناه 6 صابر، قدا هذا 6 بزاف ولا 6 ب30,000 الحاج، لا 45 لا والو، 6 ب30. هذاك اللي من هي كلوه كلوه طيشوه في برويطة في شريطة. 6 ب30 يا جماعة. الدرزن direct، سلعة الدرزن طويلة. Oui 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 oui. وشي هذا؟ وشي الطرطيق هذا؟ شوف الشوب هذا ثاني، ربي يبارك. مفينية الحاجة، هو السلعة هذه الخطرة هذه مفينية الحاج. شوف ربي يبارك. توصيل ان شاء الله، ان شاء الله خي قلنا لكم وعدناكم بعد رمضان ان شاء الله نقلبوكم التوصيل باذن الله. Mois d'avril باذن الله نقلبوا التوصيل وبقوة ثاني، ماشي normal. باذن الله après رمضان نقلبوكم التوصيل، وما تقولوش بلي رمضان ويخلصوا les affaires، نقلبوا les affaires و toujours كاين les affaires، toujours toujours toujours. امين. الصوت ما كانش، كيفاش الصوت ما كانش هذا؟ كيفاه هذه الصوت راه ما كانش؟ فهموني فهموني. كاين، راكم تسمعوا؟ هيا لاباس، هي هيا خلاص كاين. 6 ب25، 6 ب25، 6 ب40. ارحي ما يباتش. زيد زيدني زيدني زيدني. وشني هذا يا ودي؟ ما فهمت انا منين نروح منين نجي، والله غير ما فهمنا والو، ما فهمنا والو والو والو. وشنو هادي يا كراش؟ شو يا سبحان الله، توقف هذه، توقف هكذا صباط زعما. شوف شوف ذيك الفكر، شوف صباط صباط يا وليدي. البلاستيك راه بقوة، عشاق البلاستيك ما نسيناكمش، عشاق البلاستيك رانا معاكم ونظمناكم، واللي جاو البارح مساكن يسامحونا. حسين بوسيوف، هاني قلت لك بربي ان شاء الله رمضان رجعوكم التوصيل باذن الله. هانا معها، هانا معها. قلت والله عجب، بس يا ودي شني عجب برك. هي راه المفاجأة الكبيرة أيمن، راه مازالت ما تحلتش والله بدات. ننتقل إلى أيمن من هناك. حبس طراشة وبدا فيه هذيك الفياجات هذوك. الساعة الكبيرة كاينة ولا كاينة؟ كاينة. إيه الطبسي يا جماعة، الطبسي، الطبسي اللي ما لحقوش في الفياجة اللي فاتت. شوف شوف شوف، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. اهرب الطاهر، اهرب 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 اهرب. جبنا لكم غير زوج les tailles، ال moyen والكبير، الصغير ما عجبكمش جبنا لكم زوج. شوف رايح في ال creuse هذا مش في ال plat. ما تخافيش يا ماما جمال. او هنا برك كاين الصوت، خلل عندك يا اللي راك تقول ما كانش. هيا خلاص قال لكم الصوت راه كاين. شوفوا ثاني واش جا اليوم. اليوم نهار مفاجآت. اليوم تحزم لها الرحمون يا وليدي، وجاب لكم غير لا اللو زوج ب 25 يا جماعة، زوج ب 25. شوف طراش الحق حتى ال 20000 25000 القطعة. هذا ثاني كيف كيف نشالو كل يوم بعناه ب 18000، زوج ب 25 يا جماعة. او جماعة او زوج ب 25 يا جماعة. وكثرونا ال partage، رانا في الليل، بركونا من اللعب تاعكم، كثرونا ال partage. هذه يا جماعة les verts verts dans les verts verts. هاي دخلت les modèles كامل. السلعة اللوزية هذه يا لوزي أم رامي، يا بربي إن شاء الله الرحمة كاينة ولا لا. شوفي طراشة أم رامي هذه السلعة، شوف شوفوا يرحم والديك في رمضان إن شاء الله كي نكملوا الفطور وتحطي فيها ال salade de fruits. قالهاش عبد الله كيفاه نديرو؟ يا طيري وعلي يا تيري برلي يا ولي ولي. اصبر بصح دير كل موديل وحده ولا. هذه اللي قلت لكم قبيل حزر فزر، واحد ما جابها. حزر فزر هاد الكراطن واش فيهم؟ فيهم الترموز يا جماعة، الترموز يا جماعة. 10 كدا قلت لكم الموديل، 19 موديلات يا جماعة. يا طيري وعلي يا تيري بلي يا فرلي فرلي. شوف عندنا موديل زوج 3 4 5، ها وكاينه كمية من les modèles كاملة، les modèles كامل كاينه منهم كمية. نوريكم غير موديل واحد اليوم، رانا شوية هارجين مازال. شوف هذا هذا هذا، شوف لي هذا يا طيري وعلي يا تيري برلي. شوف الحاج، شوف لي الحاج طيري وعلي يا تيري برلي. افتح هذه عايشك روح. شوفوا لي على هذه الترموزة يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة. سلعة وهران كي دايرة ولا الحاج؟ وهران فيها بليلي وبونجاح، حوسها تجيب لك ترموز مش مليحة. هات هذه هي اللي قالوا عليها وهران يا وهران. رحتي؟ رحتي خسارة، شنو يوليك؟ قال له رحتي وليتي وين راحت وهران مسكينة؟ هاي قاعدة ثم. شوفوا لي على هذا الترموز يا جماعة، لا 550 لا 500 لا 480 لا 490، 420 mille، 420 ألف. أيمن أبهرني أبهرني، سمعت السعر ولا ما سمعتش؟ 420 ألف. للزوجة يا للزوجة يا للزوجة الحاجة. شو وسيلة قالت لك أنا وهرانية. أوه عاوجيك راكم دايرين يا تيري برلي. ها شنو ورا؟ لا كاينه ما كانش la couleur هذيك، هذيك تيري برلي، هذيك تيري برلي وهذه تيري فرلي. غاشي وهران الورود الفاتنه قالت لك راكم تسهروا. احي احي اما جد بصح نكون ندخل الرونجي فوق بعضها. يا هذا نفتح، والله غير نفتح هذا. voilà، افتح لي افتح لي افتح لي، راني كتني ال bonnet يا جماعه. زهير باربو، يا ولاه ما نشوفش commentaire تاعك. زهير الزين، هرب الطهر. شو يا جماعه، شو يا ودي، ال bonnet دار فيا حاله، والله ما نقدر نحل الكرتون. افتح افتح. ولدي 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 ولدي، بابا بابا بابا، هذه تاع الناس ال simple، هذه اللي يبغيو الاناقه، الناس عنابه، البنه والرطابه. شوف طراش، يا عيسى، لا الزجاجة الغوزة بيش دير له خاتم فضة يا jamais ناحية الفضة. ام طه، ايه والله غير ال vernis صح، عايشين vernis يا وليدي انايا. ها هو هذا ندير بعد يا كيف الخاتم، ها ما نحيش الخاتم مرة بصح كاين يا الكارطون هذا يعرف كيف حكايته. ايه قال لك يا عشي رحمو غا بال vernis يدور هنايا، نخرج به من الدار ولا غنخليه ثما؟ احبس احبس، هذا ما توريهش الحاج، هذا ما تطرحوش. ايه الماق هذا ما تطرحوش يا وليدي، هذا خبيه للزبائن الاوفياء اللي ما يلحقوش، هذوك يجوا على العشية واللي خدامين ايه واللي يجيو بالجمعة بعد الصلاة، الترطيب بالفازلين. oui شوف طراش لو تحت، يا اقسم بالله ما قدرت. احبس احبس، كل couleur ينسيك في couleur يا ولدي. 25 يا جماعة، ال shop الكبير هذا 25. كيف كيف زيد هبط لي تشوف كرتون، شوف الكرتون اللي تحته يا تيري برلي. ال vernis هو الشفاء. اوه احبس احبس احبس، شوفوا لي على هالجمال، مو مشان شي مشان صحتكم يا غوالي. اشربوا الحليب يا اخي، الطبيب قال لك للصحة والقوه اشربوا الحليب، وفات شربوا الحليب مش من القرعة، شربوه من ال shop. هاو ال shop تاع 25، ال shop تاع 25 هذا هو التيري برلي يا طيري وعلي. البلاطو جا ولا؟ جماعة البلاطو اللي ما لحقوش به البارح، البلاطو تاع قدام 190 200 300 190 الف يا طيري وعلي. ها صحاب السالفي يصلحوا لكم، هاني مبان. ها انا ما نشربش الحليب نهائيا، حاب نشوف الناس هذو اللي ما يشربوش الحليب كيفاهم ماشيين. انا كل ما نشربش الحليب ما نهضرش مع العرب مرة. 190 الف، وال ovale تاع 190 الف ثاني. اها طي ريب ريب قلت لي طي، اسمع. ها وراه الورد، الورد شوف شوف الشاعر واش قال لهم، قالت لك جيت ما لقيتهمش البلاطوات، حرام عليك. ارواح هم كاينين كاينين هم كاينين البلاطوات. انا ما نشربوش اخو اخو والله نحير فيكم اللي ما تشربوش الحليب على بالك. الشاعر واش قال لهم؟ الشاعر قال لهم الورد الورد يكبر ويذبال، والكاكتيس يحليلو. ها هو الكاكتيس يا جماعة، جبنا لكم موديلات نتاع ورد فيلم هندي، فيلم هندي. Les bouquets de fleurs هذو هما. كاين الشجرة، شوف لي على الشجرة يا ولدي، غدوه باذن الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الشجرات الشجرات الامورات فيهم 50 60 80 100، صح حاجة لوكس. هذه سيدتي كريمة كي تحطيهم في الكوزينة هكذا مقابلينك كنتي تخدمي في الشغل ولا في الطيبي في الامورات، يطلع لك ال moral سيدتي الكريمة. قالت لك الحليب هو l'essence تاعكم، ما يقاش نقعد نطبق يديا. يا ياكل هكذاك، شني ناكل ما نشربش الحليب ما نديماريش مرة. ها الشوك وليدي، هذا هو الوردة كي تذبال، الوردة ما تسقيهاش تذبال يا ولد عمي. هذا ما تحتاج تسقيوه ما والو، حط انفض خطرة على خطرة سيدتي الكريمة وجري. خضراء خضراء، مازلنا ما درناش. قلنا الاسعار كاين 50 70 80 100، كاين تاع 10,000. يا طيري وعلي يا تيري برلي، الله يبارك الله يبارك، راه مستفى. قال لك غدوه منا ويشالي direct، منا ونشاليو. زيدني يا ولدي زيدني. وش هو هذا؟ ها الورود، ها الورود، الحلويات، الامورات، كذاش مناش، ورد اصفر. قلت لك واش قصة وعلي؟ اي والله ما على بالي، غراني نهضر برك. تيري برلي هذو ثاني مازلنا مصطليناهم مرة. عبد الله صابر، قالت لك واش معناها طيري وعلي؟ والله ما على بالي. كاينه هاي جات la soupière، ايه هاي جات، قال لكم صابر هاي جات la soupière، اللي ما على بالهاش تولي على بالها. هاي الترموز ربي يبارك، الترموز يا ولدي يا ولدي ولدي ولدي. ولا وش معنى؟ قلت لك تقول راك في عرس. صابي معتز بربي ان شاء الله غدا بعد الصلاة باذن الله، اللي لحق الحق واللي ما لحقش قهوة حليب كاين. هذه بكري سيدتي كريمة، اللي عينه في اللون يبكر له والله يسهر له. زيد ورينا الترموز، الترموز ولا غير انا عقابها بنتي. mais المهم موديل 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 موديل. وال marbré، ها ال marbré وها ال marbré، شوف كاين المرمري وكاين ال marbré. المربعي ايوه صراع المربعي. والطيري وعلي، هذا هو الطيري وعلي. غدوه غدوه الاسعار الاولى اللي حطيت يدك عليها هذه، ولا وين هي؟ والله هذه برك اللي راني قابض سومتها تاع 500,000، راهي 420,000 غدوه. ها يا ودي ماكش حاب نوريها لهم، لا يعني لا، هذيك حاب نخليها لهم مفاجأة نتاع السهرة. روح هي بالذات البيضة، ذاك نوري لك، هذاك نوريها، ذاك اصبر نوريك، هذه تعجبك خير منها. طرطق صابري، طرطق عديانك. ويا ما خويتي على الروبه ركب لها تاعها باه يفهمها. عندك الترموز يا جماعة، الروبه بال marbré هذا ولا moucheté؟ شنو هذا؟ marbré gris فيها trois couleurs هذه. حط لي هذيك، هات لي هذيك، حطها قدامها بنتها، حطها حطها يا مخوتي يا تيري برلي يا الحاج. هذه هي تيري برلي ولا؟ مش كيف هذا؟ قلت لك هذه عراسي. لا هذا راهي. ما تقوليش ما فيهاش قربان. جاي يشبه القطيفة الهواء ما شاء الله. شنو هي قطيفة؟ او noir تاعها قالت لها قعدي هنا. قاري. بطبوطه يا وليدي، شكرا بطبوطه. جبدي جبدي couleur ينسيك في couleur، مازال فيها ال blanc وقيله. ما شاء الله ما شاء الله. تقول لها هذيك اللي يديروا فيديوهات ياكلوا هذيك في انت صافا ياكلوا ياكلوا يا ولدي، يبلعوا. مازلنا ما درناش les prix ولا غير مازال ما. هانا عقابها هانا عقابها. حليم حليم اهلا بيك يا طيري وعلي. قماش قطيفة في الحرير وقطيفة الهواء. أنا نعرف شرب صدف، ما نعرفش القطيفة في الحرير في الهواء. هذه شوف ترى شوف شوف. مازلنا ما بديناش الاسعار بنتي، والله ما على بالنا اسعارهم. هذا وين رانا قالش الاخر للساعة رانا معاهم. شرب صدف وليدي ولي شوفك تخطف. هيا يا جماعة روحوا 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 ترقدوا، روحوا روحوا باه الصباح تجيو ان شاء الله. هيا تهلاو في رواحكم، غدوه ان شاء الله الميلفاي ثاني ما تنساوهاش. ها الميلفاي بالجمعة وليدي ما فيه حتى هضره، ما فيه الطبيب ما ينحيش الميلفاي غدوه. هيا تهلاو في رواحكم. قلت لك هذا وين فطنت يا حسرة يا حليم حليم، هذا وين فطنت. هاي تحلوا صباح؟ لا لا مش صباح، بعد صلاة. وين صباح؟ بعد صلاة، بعد صباح، بعد صلاة. اسكتي لي يسمعوك اسكتي. يا طيري وعلي. هيا تهلاونا في رواحكم يا جماعة، تلاقينا ان شاء الله في ساعة زينة. السلام عليكم.